تثقين بأحد كثيرا. هل ستساعدني؟ تعطينه سرك، تشاركينه كل شيء، تظنين أنه أفضل إنسان في العالم. أنت ماذا ستعطيني مقابل هذا؟ ولكن بعد ذلك يفعل لك سوءا. تقولين لنفسك: كيف لم أستطع أن أرى من قبل؟ إنه سيء لهذه الدرجة. تقولين: كيف وثقت بشخص كهذا طوال السنوات؟ بعد ذلك تكرهين كل شيء عشته معه. أكرهه، ولكن بالأكثر تكرهين نفسك، لأنك أعطيتي شخصا كهذا قيمة. تلومين نفسك، ولكن كان علي ألا أفعل. كان علي أن ألوم نفسي. في النتيجة لا نستطيع أن نلوم أنفسنا، لأننا وثقنا بأحد. أليس كذلك؟ لا نستطيع أن نكره أنفسنا،